اني خليت العباد اللي يسوى واللي ما يسواش يحكي في الموضوع ويحكي على عمار شمعنى. العباد في عرسك خويا يسبوك، وانت مهبط story انت ومرتك تضحكوا عاملين جو كذا وكذا يسبوك، في طلاقك يسبوك. مثلا انت حليت لهم الباب، هما خلعوه. تشري لها sac ب 14 مليون وتستخسر فيها معينة منزليه. ماهوش ب 14، وحتى كان وشكون ما قالكش انت عندي معينة منزليه. Mamma ho troppe cose non le esprimo. Per l'Italia è troppo se sono un bambino. في بالك قلبت الدنيا في تونس الكل انت ولا لا؟ عايشك، والله تونس فرحتني برشا. انت تونسي اكثر ولا طلياني اكثر؟ تونس وطلياني، però اكثر طلياني شوي، خاطر ولدت في ايطاليا. علاش تحبها تونس؟ بلادي، بلادي. تبقى ديما بلادنا. تبقى ديما بلادي. قال في الكواليس انك مصاب، بعيد الشر عليك، بمرض السرطان. نعم. هل فعلا انه مجموع المساعدات وصلت ل 50 مليون؟ استحيل. ابنك كان يدفع لك في الفلوس بالسرقه. استحيل. تنجم تقول ولدي؟ نجمش يا ودي، اللي عملوا فيا مش نحي خشمي، تو كانت مدي سكينة تنقصه الخشم. وعمه اللي يقول انا عمي سي الكحلاوي. كحلاوي خوه. يا ولدي انا خويا، كان الخو ينفع خوه، ما يبكي حد على ابوه يزي لو عليه. قديش عندك من حفيد؟ قديش من حفيد؟ ما نعرفهم. شوف لحبك عنده الصيني عشان عليه نغني ونرشاد هبلها جميع العشاق. نطلع تيك توك ونعمل برنامج شيرينيات في تيك توك. كبس كبس. كبس كبس، ايوه. يبعثوا لك ورده ولا ليه؟ ورودك اسود هذه. بابا اخر كلمة وصاني بها قال لي امك واخواتك امانه في رقبتك اليوم الدين. انت قايمة بامك وباخوتك؟ الخلاف بدا من الفيديو الشهيرة اللي هبطها وغلط، انت فسختها على انستغرام، هي فسختك، ما عادش تبعوا بعضكم، ستوريات، اغاني، تلميحات، تو هذا عقل؟ زرعت شعر على ما يبدو. مش عملت انا، ماني عملت جريمة انا كيكا. جريمة اني نتهكم على انسان ونعمل اللي كنت قبل نعاير فيه بيه. لما تقول على وليد التونسي انا مانيش كيفك نلبس باروكات اكثر من العماره، الجملة هذه فيها قلة ذوق. محمد، اعتذر من وليد التونسي. لا، وليد التونسي ما نعتذروش، هو علاش؟ ساعة قبل ما نبدا، والله يحلو برشا اسم عبد الرحمن، عليه بدلته. انت سي راس العصاره. من اسابيع سي المنصف وقفت قدام القضاء انت وولدك مكرم، شنو السبب؟ اي نعم، وقفته قدام القضاء، يلزم ينفق عليا. هذه العلاقة محكوم عليها من أولها بالفشل. الطفلة واخذتك على طمع، هي معرسة بيك لأنك لاعب كرة قدم مشهور وعنده برشا فلوس. العباد اللي تحكي في الكلام هذايا اللي ما تعرفش شنو صار باش خذينا بعضنا اني ورواد. نرمين صفر، توا هاك الكوارجي عمر الجمل ما يكسب شيء من صبر الجمل. توا اللي نجم نقول توا هاك الرقاصه نرمين صفر. سمير الوافي هبط تدوينه: البدايات حب والنهايات أخلاق. اولا شكون قال يا نهايات؟ علاش الثقة الموجودة عند شيرين المصرية مش موجودة عند شيرين التونسية؟ على خاطر نذيو على البراني. وعلى فكرة روا نجم نطلع نغني في كرتاج ونعبيه بالكيران. اللي يعرفني يحلي في الجنة ذراع. ما تقولي يا اسماء ما تغنيش. صار clash ما بينك وما بين ميغالو. راهو ميغالو راهو صديقي. الحمد لله صديقي. يخوض طباخه ورتحتنا. كان جيت حبيت طباخه راني خذيت الطباخه. مالا انت تو تحكي الحكاية هذه، يقول لك ناس تتفرج فيني يقول لك ده في كرشو. هذا شو نقول؟ ده في كرشو، يحب جارية عنده في الدار. هارون الرشيد. لاني هارون الرشيد ولاني عبد الله الرويشد. حمله كبيرة من des instagrameuses جو ضدك. شكون؟ محمد بوغلاب قال حاجة، ألفة يوسف قالت حاجة، يوسف الصديق قال حاجة، حسن بن عثمان قال حاجة. كان قالوا هذوما نجم نتقلق، البقية عدي عليه. مدين باعتذار. قداش نسبة ثقتك في الرجال؟ 0%. أنت إنسانة معقدة. اي نعم. وعلاش اللومة وهلا تتفرجوا في فكرة سامي الفهري في سهرية كل سبت مع 8:30 متاع الليل على قناة الحوار التونسي. والعشرة جيت هنا.